بالنسبة للناس ديال off grid، علاش غادي دير ال off grid؟ بالنسبة لل off grid، هذا الا ما كانش عندك ال réseau totalement، كاين في واحد la zone اللي ما عندكش l'accès لل réseau électrique، ما واصلك لا كابل ديال الضو، donc ما عندكش l'accès لل réseau نهائيا في خطره. الدار خاصها هي تعتمد على راسها باش انها تفورني هذوك les charges ديالها. donc هنايا علاش كنلتاجئوا le système off grid اللي هو منعزل على ال réseau électrique. donc هنا شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا le champ PV ديالنا، كيكونوا عندنا les onduleurs وكيكونوا عندنا les batteries. هنا اشنو اللي كيتبدل؟ هو انه la quantité ديال les batteries كتكون طالعه بزاف. علاش؟ حيت انت خاصك معتمد على داك ال système اللي غادي alimenter ليك الدار 100%. يعني في النهار راه كت alimenter ب le champ PV ديالك، ولكن في الليل obligatoirement خاصك les batteries lithium ولا les batteries gel باش ت alimenter او انه تضمن واحد الاستمرارية يعني في ال fonctionnement ديال هذوك les charges ديالك.